حاولوا يكسروني، يحطموني وينهوني، حاولوا يأذوني، يا ما حاولوا يجرحوني، عملوا مني أنانية، عملوا مني شرانية، عملوني إنسانة عاطلة، قالوا لي أبشع صبية، قالوا عني بقلد ناس، قالوا لي مش طبيعية، متصنعة، مغرورة، لئيمة، مش عفوية، أقعد معهم يحكوا على بعض، بس في اللي يحكوا علي، ما بعرف شو بدن بعد، وبيدعوا المثالية، عم بجربوا يتحدوني ليطلعوا السيء جواتي، ما في مشكل صدقوني لو هيك بكفي حياتي، معروفة بالقوية، معروفة قلبي حديد، ولك ما زال أنا الأصلية، ما بيهم مين التقليد، جيشي عاطول بظهري والعالم هيك حبتني، ما بهتم لناس مأذية، عهيك أمي ربتني.